عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم في احسن الاحوال. جيت لواحد البليصه نتغداو فيها وقلت نشاركها معكم بما انها بانت ليا مكان عائلي بامتياز، La Table d'Atlas. اكيد غادي يكونوا الناس فيكم اللي تعرفها واللي ما تعرفهاش. انا دابا صورتها باش نشجعكم اللي بغى يجي ليها، بلاصة زوينة كاينه في طريق تيط مليل. هي فيها قاعة ديال الافراح وفيها restaurant. للاسف قاعة الافراح لقيتها مسدوده. فيها piscine صغيور والقاعه ديال الافراح، وفيها بلاصة تاع restaurant اللي كبيره. فيها parc ديال les jeux، فيها قاعة اللي بغى يدير les anniversaires. المهم انا غادي نحاول انني نشد لكم هنايا. راه ولدي اللي كان شاد التليفون، كنضحك معاه شويه، هو اللي طيح عليا بصراحة الفكره، قال لي علاش ماما ما تسجليهاش. المهم من هي في كاينه القاعة ديال الافراح، كتخرجوا من داك الباب كاينه قاعة الافراح كبيرة بزاف. هانتوما كتشوفوا الدخلة ديالها، فيها couloir طويل زوين، فيه اضواء في العشية كيكونوا شاعلين دوك الضوء، كيبان منظر رائع. فيها هاد القاعة الكبيرة بزاف، يعني راها كبيرة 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 بلا قياس، يعني تمشيو نتوما عائلاتكم ما غتحسوش بديك العمارة والاكتظاظ اللي تيكون في شي بلايص اللي كتوليو تحسوا براسكم مخنوقين. فيها تقريبا واحد جوج شي ربعه ديال les salles كبار، كل واحد بعيد على الاخر. فيها بلاصة ديال الالعابيه هذه، وكيديروا فيها حتى l'animation السبت والحد بالنسبة للوليدات وحتى للكبار. فيها واحد القاعة راه هي كتشوفوها فيها، كيديروا فيها l'anniversaire، يعني هذيك بوحديتها معزوله، اللي بغى يدير l'anniversaire لوليداتو ولا لشي واحد كبير كيديروا تما. هنا غادي نجيو لواحد البلاصة اللي فيها مختصة في الطواجن، وفيها بلاصة ديال الجزار، يعني اللي بغى ياخذ اللحم بوحديتو انا غنصوروا لكم. وهنايا كاينه بلاصة ديال الطويجنات، والاكيد ان عندنا كاينه لداخل ديال les plats الاخرين، راه غنحاول نصورهم لكم شوية من المنيو ديالهم. الطويجنات عندهم منوعين، وحتى l'espace هانتوما شفتوا، l'espace كبير بزاف، يعني شوفوا شحال من بلاصة كاين فيها فين تجلسوا، هادي وهادي ديال الزاج واللي ليها، وعاد اللي صورت لكم الداخل، وعاد هاد البلاصة اللي قبلت ال grillade. دابا غنشوفوا الطويجنات اللي عندهم. كاين عندهم ديال الماعز وكاين عندهم ديال البقري. كاينين طويجنات اللي بالبصله والزبيب والبرقوق، كاينين طويجنات بالخضره، كاينين طويجنات باللحم والبصله والبرقوق معسل. كاين انواع ديال الطويجنات اللي صراحة انا شفتهم، يعني حنا جينا شوية بكري، اللي ماشي ديك كاينين des restaurants شنو كيديروا؟ كيطيبوا ال quantité وكيفرقوا في الطواجن. هادو لا، لان كتبان لك الخضرة باقا خضرة عاد باش مقاده في الطاجين وشاعلين عليها. هانتوما كتشوفوا الاشكال ديال الطويجنات وداك الشيء زعما متول. واللي عجبني هو النقا عندهم صراحه، داك الشيء نقي، البلاصة نقيه، رويحه كتشموها فيها زوينه، فيها مكان ديال الصلاة حتى فيها الناس اللي واقفين على شغلهم ومراقبين. هادو الطويجنات ديال الخضرة variées راه كتشوفوا، وكاين طويجنات اللي كبار بالنسبة لا كانوا جوج الناس ثلاثه، وكاين طويجنات الصغار بالنسبة الا بغى شخص واحد. يعني الا بغيتو تاخذوا داكشي varié كتقدروا تاخذوا مثلا طاجين الخضره، طاجين تاع اللحم، كتنوعوا. هذه هي ال boucherie اللي عندهم. عندهم اللي بالنسبة اللي بغى ال grillade راه كاينه النيوغيت، كاينين قطيبات اللحم، الكبده، الكفتة، داكشي منوع، خذوا اللي بغيتو وكتعطيوه ليهم. كاينه بلاصة ديال ال grillade هما اللي كيقادوهم ليكم. بالنسبة للموني راه عندهم تنوع، راه عندهم كيبداو من الفطور الصباح، عندهم les داكشي ديال ال dessert، بالنسبة les gaufres، les crêpes، la pâtisserie حتى هي عندهم شي حويجات اللي منوعين وزوينين. عندهم الانواع ديال les pâtes، وذقنا حنا ال tagliatelles فنه رائعة واعره. عندهم les salades، هذه salade niçoise حتى هي زوينه، كتحسي بالخضره frais، ماشي داكشي زعما كاينه مديور في الثلاجة على وقت طويل. عندهم بالنسبة les pâtes، عندهم les gratins، طويجين ديال اللحم ديال المعزي بالبصله والبرقوق رائع. هادو les pâtes خديناهم جربناهم حتى هما زوينين. Les sandwichs كلشي زوين. كنتمنى نكون فدتكم ونعطيتكم واحد البلاصة اللي تمشيو تجربوها.